اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی رسولہ الکریم ابی القاسم محمد اللہم صلی علی محمد وعلى آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین لعنت اللہ علی قوم الظالمین اما بعد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ سامعین محترم، ہماری گفتگو جاری و ساری تھی قرآن مجید فرقان حمید کے ہر پارہ ہر سورت کی مختصر وضاحت اس اعتبار سے کہ تاکہ ہمارے سننے والے معزز سامعین ہر پارے میں اور ہر سورت میں آنے والی ان مشہور آیات سے استفادہ کر سکیں اور ہر سورت کی فضیلت کو سمجھ سکیں، ہر سورت کے اندر موجود آیات کے مفاہیم اور مطالب کو بہتر انداز میں بہتر طریقے سے سمجھ سکیں، اور اس سورہ اور اس پارے کے اندر جن آیات میں تاریخی حقائق، تاریخی واقعات اور جو داستانیں ذکر کی گئی ہیں ان سے آگاہی حاصل ہو جائے، آیات اور احکام کے اعتبار سے بھی ان کے علم میں اضافہ ہو سکے۔ سامعین محترم، آج ہم نے 8ویں پارے کے متعلق گفتگو کرنی ہے کہ اس کے اندر کون کون سی صورتیں ہیں اور ان صورتوں کے اندر کون کون سی مشہور آیات پروردگار نے ذکر کی ہیں۔ تو 7ویں پارے میں ہم نے سورۃ انعام کے متعلق مختصر سا تعارف پیش کیا، اور آج ہم اپنے سامعین کو سورہ انعام کے متعلق 2 مزید باتیں بتا کر اگلے سورہ کی طرف جو ہے وہ منتقل ہوں گے۔ یاد رہے قرآن مجید فرقان حمید کی جو دنیا میں یہ قرآن نازل جس انداز میں ہوا ہے اور جو ہمارے ہاتھوں میں قرآن موجود ہے، اس میں 2 طرح کے نظریے ہر انسان کو ملحوظ رکھنے چاہیے کہ ایک انداز، ایک ترتیب کتابت کے اعتبار سے ہے اور ایک ترتیب قرآن کے نزول کے اعتبار سے ہے۔ جس طرح کہ قرآن کا پہلا سورہ جو ہے وہ سورہ علق ہے، جبکہ ہم اگر آج کے ہمارے ہاتھوں میں موجود قرآن کی ترتیب کو دیکھتے ہیں کتابت کے اعتبار سے تو وہ آخری پارے میں لکھا گیا ہے اور شروع میں سورہ فاتحہ کا ذکر کر دیا گیا ہے۔ تو اس ترتیب کو ایک نام دیا جائے گا کتابت کے اعتبار سے اور دوسرا نام دیا جاتا ہے نزول کے اعتبار سے۔ تو ایسے ہی سورہ انعام جو ہے اگر ہم ترتیب کتابت کے اعتبار سے دیکھیں تو یہ 7ویں اور 8ویں پارے کے اندر موجود سورہ نمبر کے اعتبار سے 6واں سورہ ہے قرآن کا، اور اگر ہم ترتیب نزولی کے اعتبار سے دیکھیں تو یہ قرآن کا 55 نمبر سورہ ہے۔ اب اگر ہم آگے بڑھیں آیات کے اعتبار سے تو 165 آیات الفاظ کے اعتبار سے دیکھیں تو 3057 الفاظ، اور اگر اس سورہ کے اندر مکمل حروف کا اگر ہم اندازہ لگانا چاہیں تو 12227 حروف ہیں۔ سامعین محترم، اس سورہ کی تلاوت کے اعتبار سے اگر ہم دقت کرتے ہیں اور احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو بعض احادیث کے مطابق یہ سورہ ایک ہی دفعہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی، اور جب یہ سورہ نازل ہوا جس کے ساتھ خدا کی تسبیح میں مشغول 70,000 فرشتے بھی زمین پہ نازل ہوئے، اور اب روایات بتاتی ہیں کہ جو شخص اس سورہ کی تلاوت کرے گا
وہ جو اس سورہ کے ساتھ زمین پہ نازل ہونے والے 70,000 فرشتے ہیں، وہ ملائکہ، وہ فرشتے قیامت تک اس شخص کے لیے تسبیح پڑھیں گے اور اس کا ثواب اس کے نام اعمال میں درج کیا جائے گا۔ اب اگر ہم مزید اس سورہ کے متعلق جانیں تو احادیث میں اس سورہ کی بہت زیادہ اہمیت وارد ہوئی ہے، جیسا کہ تفسیر نور ثقلین میں امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم، آپ سے منسوب روایت ہے کہ جو شخص سورہ انعام کی تلاوت کرتا ہے اور اس کے اندر موجود تسبیح و تحلیل، لا حول ولا قوت الا باللہ اور تکبیر میں مشغول 70,000 فرشتوں کے ساتھ یہ نازل ہونے والا جو سورہ تھا، اس سورہ کی تلاوت کرتا ہے تو یہ ملائکہ کی اس تسبیح کے اندر، اس ثواب کے اندر شامل ہو جاتا ہے۔ امام صادق علیہ محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے جو کتاب ثواب الاعمال میں مذکور ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ سورہ انعام 70,000 فرشتوں کے ساتھ دفعی طور پہ نازل ہوئی ہے، چونکہ قرآن کے نزول کی بھی دو صورتیں ہیں، یا تدریجی نازل ہوا ہے یا دفعی صورت میں نازل ہوا ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا ہے یا ایک ہی ساتھ نازل ہوا ہے۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ سورہ دفعی طور پر نازل ہوا، اور اس کی اہمیت اس اعتبار سے بھی جانی جا سکتی ہے کہ اس سورہ کے اندر 70 مقامات پہ پروردگار نے اسم اعظم کو ذکر کیا ہے۔ اگر لوگوں کو اس سورہ کی صحیح معرفت ہو جاتی تو لوگ ہرگز اس سورہ کی تلاوت کو ترک نہ کرتے۔ تو سامعین محترم، یہ سورہ انعام 7ویں پارے میں بھی موجود ہے، اور اس کی آخری چند آیات جو ہیں وہ 8ویں پارے کے اندر بھی موجود ہیں۔ اس کے بعد 8ویں پارے کے اندر جو معروف سورہ نازل ہوا ہے، اگر ہم اس سورہ کی اہمیت کو جانیں اور اس کی مختصر سی وضاحت اپنے سامعین 8ویں پارے کے اندر دوسرا معروف سورہ جو وارد ہوا سورۃ الاعراف، اگر ہم اس کی خصوصیت اور اس کی اہمیت کو جانیں تو یہ بھی اپنے اندر بہت سارے مطالب اور معانی رکھتی ہے۔ اور یاد رہے کہ ترتیب کتابت کے اعتبار سے سورۃ الاعراف جو ہے یہ 7واں سورہ ہے، اور یہ 8ویں اور 9ویں پارے کے اندر موجود ہے۔ اور اگر ترتیب نزولی کو دیکھا جائے تو یہ اس اعتبار سے 39 نمبر سورہ ہے قرآن مجید کا، اور مکی اور مدنی مناسبت سے دیکھا جائے تو یہ سورہ مکی سورہ ہے۔ اعداد و شمار کو دیکھا جائے تو اس سورہ کے اندر 206 آیات ذکر ہوئی ہیں، الفاظ کے اعتبار سے 3346 الفاظ ذکر ہوئے ہیں، اور اگر حروف کا اندازہ لگایا جائے تو اس کے اندر 14,437 حروف ذکر ہوئے ہیں۔ سورہ اعراف کی 46ویں اگر آیت کا بدقت مطالعہ کیا جائے تو یہ آیت اصحاب اعراف کے متعلق موجود ہے، اور اسی اعتبار سے اس سورہ کو سورہ اعراف کہا جاتا ہے۔ اور اس سورہ کو ایک اور وجہ بھی ہے کہ جس کی بنا پہ سورۃ الاعراف کا نام دیا گیا، کیونکہ اس میں قیامت کے دن اعراف اور اصحاب اعراف کے ماجرے کا تذکرہ پروردگار نے فرمایا ہے۔ اور اعراف کا لفظ قرآن مجید میں پروردگار نے 2 مرتبہ سورہ اعراف کے اندر ذکر کیا، 46 اور 48 آیت نمبر
کے اندر دقت کریں گے تو یہ بات ہمیں سمجھ آ جائے گی۔ اس کے بعد اگر ہم تاریخی پس منظر کے اعتبار سے اس سورہ کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اور بھی مطالب اور بھی ایسی چیزیں ملیں گی کہ جن کا جاننا ہمارے اوپر اس اعتبار سے بھی لازم ہے کہ ہم اس کو جان کر قرآن مجید فرقان حمید کے اندر وہ مخفی پہلو، وہ مطالب کہ جن کو جانے بغیر، جن کو سمجھے بغیر ہم اس سورہ کی تلاوت کرتے ہیں یا دیگر سوروں کی تلاوت کرتے ہیں، ہم مطالب سے آگاہ نہیں ہوتے۔ اور جب مطالب سے آگاہ نہیں ہوتے تو یہی وجہ ہے کہ ہم جلدی سے قرآن کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، قرآن کو اور اس کی سوروں کو اختتام کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، ہم مضمون آیات سے بھی آگاہی نہیں رکھتے ہیں، اور وہ تاریخی واقعات اور روایات جو جن میں اشارہ ہوا ہے ان اہمیت اور آیات کی طرف، اس کے اوپر بھی ہمارا مکمل دھیان نہیں ہوتا۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ پھر ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ اس سورہ کے اندر مشہور آیات کون سی ہیں، اور اگر فضیلت کو دیکھا جائے تو ہم اس کی فضیلت سے بھی آگاہ نہیں ہوتے۔ سورۃ الاعراف کی تلاوت کی فضیلت کے بارے میں اگر ہم غور کریں تو احادیث مبارک میں یہ آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول روایت ہے کہ جو شخص بھی سورہ اعراف کی تلاوت کرے گا اللہ تعالی اس کے اور ابلیس کے درمیان ایک مانع قرار دے دے گا، اور قیامت قریب حضرت آدم اس انسان کی شفاعت کریں گے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول روایت ہے کہ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر مہینے سورۃ الاعراف کی تلاوت کرتا ہے تو قیامت کے دن اس کا ان لوگوں میں شمار ہوگا جو نہ کسی خوف میں ہوں گے نہ کسی حزن میں ہوں گے، اور یہی وجہ ہے کہ جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں، جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، جن کا تعلق اللہ کے ساتھ بڑا گہرا ہوتا ہے، یقیناً قیامت میں ان کے لیے نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی کوئی ڈر ہوگا۔ اب اگر ہم اس سورہ کے اندر موجود معروف آیات کی طرف بھی غور کریں تب بھی ہمیں بہت ساری اہم آیات ملتی ہیں جن کے اندر بہت سارے مخفی مطالب موجود ہیں۔ ہم اپنے سامعین کے لیے فقط اشارہ کریں گے کہ سورہ اعراف کی آیات میں سے آیت نمبر 43، 46 اور ان کے مضامین ترجمہ تفسیر پہ ضرور دقت کی جائے، اور آیت نمبر 96 کا جو شان نزول ہے اسے بھی پڑھا جائے۔ آیت نمبر 142 میں جناب موسیٰ کا جو تذکرہ ہے اور آپ کا 30 راتوں کے لیے سفر کرنا، اس کے اوپر بھی غور کیا جائے۔ اور اسی سورہ کی 172 نمبر آیت آیا مساق کی طرف بھی ہمیں مکمل توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ آیا مساق کے اندر پروردگار نے لوگوں سے جو ہے وہ کس طرح سے اپنے وعدہ لا شریک ہونے پہ گواہیاں لی تھی، اور جب دنیا میں لوگ آئے تو ان کے ساتھ معاجرہ کیا پیش آیا، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جہتوں سے بھی ہمیں اس سورہ جو تفسیر ہے اسے پڑھنا چاہیے اور جاننا چاہیے تاکہ ہم تمام مطالب کو احسن طریقے سے جان سکیں، سمجھ سکیں اور اس کے اوپر عمل پیرا ہو سکیں۔ تو 8ویں پارے کے اندر یہ 2 سورے موجود تھے، سورہ انعام کا بقیہ حصہ جس کا مختصر مزید خلاصہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کیا، اور سورۃ الاعراف جو ہے اس کا بھی مختصر سا تعارف اپنے سامعین کی خدمت میں پیش کیا۔ انشاءاللہ چونکہ نامے پارے کے اندر بھی یہ سورہ موجود ہے تو مزید اس کی وضاحت دوبارہ بھی کر دی جائے گی بشرط زندگی، اس امید کے ساتھ
कि इन पारों और सूरतों के तारफ और इसके अंदर मज़कूर जो मख्फी पहलू हैं उनके ऊपर गौर करने के बाद जब आप और हम कुरान की तिलावत करेंगे और कुरान की तिलावत सुनेंगे तो यकीनन ये कुरान हमारी हिदायत का समान करेगा और आखिरत में हमारी शफाअत भी ज़रूर करेगा। दुआ गो हूँ कि परवरदिगार मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके हमें कुरान पढ़ने, सुनने, सुनाने, सीखने, सिखाने की तौफीक अता फरमाए। व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलौ अन्ना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइकता व कल्लमहुमुल मौता व हशरना अलैहिम कुल्ल शैइन क़ुबुलन मा कानू लियुमिनू इल्ला अन यशा अल्लाह वलाकिन्न अक्सरहुम यजहलून। वकज़ालिक जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीनल इंसि वल जिन्नि यूही बअदुहुम इला बअदिन ज़ुख़्रुफ़ल क़ौलि गुरूरा वलौ शाअ रब्बुक मा फ़अलूहु फ़ज़रहुम वमा यफ़्तरून। वलितस्ग़ा इलैहि अफ़इदतु الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون। أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا فغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم
ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل 2 ومن البقر 2 قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معاش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار فقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء
ولا تعثوا في الأرض مفسدين. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.